بدأت الصناعات العسكرية الفلسطينية إبان حرب النكبة حينما استولى ثوار اللد على عربة قطار للجيش البريطاني تحتوي مدفعان ثقيلان عيار 114 ملم استخدموها في معارك الدفاع عن المدينة، حيث صنعوا قذائفها بجهود محلية، كما صنعت مدافع أخرى في مدينة يافا وأثبتت نجاعتها خلال الحرب. أيضا صفحوا الشاحنات والسيارات المدنية لاستخدامها في القتال. خلال مرحلة العمل الفدائي في الأردن ولبنان لم يكن هناك تفكير في التصنيع المحلي بسبب وفرة السلاح. مع انطلاق الانتفاضة الأولى داخل الأراضي الفلسطينية عانى الفلسطيني من شح السلاح، لذلك لجأ لصناعته محليا، وكان من ذلك الزجاجات الحارقة والقنابل الأنبوبية التي تشعل بواسطة فتيل. بعض الأسلحة البدائية التي تطلق مخلفات الاحتلال من رصاص وقنابل. الرشاشات الصغيرة والتي صنعت منذ فترة التسعينات، وهي نسخ عن رشاشات كارل جوستاف السويدي وأوزي الصهيوني وبي 90 البلجيكي وأم بي 5 الألماني وغيرها. تطلق هذه الرشاشات غالبا طلقات مسدس عيار 9 ملم أو طلقات M16 عيار 5.56 ملم. يتراوح معدل الإطلاق من 500 إلى 1000 طلقة في الدقيقة. يتسع مخزنها من 14 إلى 32 طلقة. عدلت بعض البنادق القديمة لتستخدم رصاص M16 عيار 5.56 ملم. صنعت قنابل حارقة أو متفجرة حملتها البالونات واستخدمت خلال مسيرات العودة الكبرى. أما على المستوى الفصائلي فقد شكلت أول وحدة لصناعة وتطوير السلاح عام 1992، وبدأت أول مشاريع على تصنيع نسخة من مسدسات جولد ستار عيار 9 ملم، حيث نجحت بصناعة 30 مسدس فقط. المنتج الثاني كان رشاش أوزي عيار 9 ملم، وقد صنعت منه 350 قطعة عام 1993. ذكر موقع كاليبر أوبسكورا بأن الفصائل في غزة تمكنت من صناعة بنادق آلية تتكون من أجزاء متنوعة من بنادق كلاشينكوف وهمفور وجليل، الأحزمة الناسفة والسيارات المفخخة، وقد بدأت صناعتها عام 1993. القنابل اليدوية بدأت صناعتها عام 1994 ومرت ب5 مراحل تطوير حتى شكلها النهائي عام 2000. صنعت العبوات الموجهة باختلاف أنواعها المضادة للدروع والأفراد والألغام البرية والبحرية منذ عام 2000 لمواجهة آليات الاحتلال وجنوده، من بينها عبوة شواظ بأجيالها ال8، وهي قادرة على اختراق 40 إلى 70 سنتيمتر من الفولاذ. قذائف الإنيرجا، وهي مقذوفات صغيرة مضادة للأفراد والآليات خفيفة التدريع وتطلق من البنادق، بدأ إنتاجها عام 2000. قذائف الهاون من عيارات متنوعة صنعت منذ العام 2000، عيار 60 ملم بمدى 2500 متر، عيار 73 ملم بمدى 3500 متر، عيار 82 ملم بمدى 4500 متر، عيار 120 ملم بمدى 6 كيلو متر. الجيل الأول من الصواريخ الفلسطينية، وهي مقتبسة عن صواريخ كاتيوشا وجراد الروسية، وقد بدأت صناعتها عام 2001 واستمرت حتى عام 2010. يصل مداها الأقصى إلى 40 كيلو متر. صاروخ البنا، وهو صاروخ مضاد للدروع يطلق من الكتف، وقد أنتج عام 2002. صاروخ البتار، وهو صاروخ مضاد للدبابات يطلق من قاعدة ثابتة ويحمل رأس حربي بوزن 4 كيلوغرامات ويصل مداه إلى 1000 متر. بدأت صناعته عام 2003 وتوقف مع انتهاء الانتفاضة الثانية. قاذف الياسين، قاذف مضاد للدروع مأخوذ من قاذفات RPG-2 و RPG-7 الروسية. دخل الخدمة في 30 أغسطس 2004، وهو قادر على اختراق 60 سنتيمتر من الفولاذ ويصل مداه المؤثر إلى 300 متر. طورت قذائفه من نوع تاندم 85 لتتمكن من ملائمة متطلبات المعركة وتقدر على إعطاب الدبابات الاحتلال. صواريخ الجيل الثاني أكثر دقة وقوة ونجاعة، وقد دخلت الخدمة عام 2012، وهي مطورة عن صواريخ فجر 5 الإيرانية، وقادرة على الوصول إلى تل أبيب وما بعدها. يبلغ مداها الأقصى 250 كيلو متر. صنعت صواريخ بمديات أقل ولكنها ذات قدرات تدميرية كبيرة. قاذف سعير الذي استخدم في حرب عام 2014، وهو قادر على إطلاق قذائف جو أرض من طراز S5K.
بندقية القنصغول ذات عيار 14.5 ملم ومدى مؤثر 2000 متر دخلت الخدمة عام 2014. الطائرات المسيرة أبابيل بنماذجها الثلاثة استعملت منذ العام 2014. كشف النقاب عام 2020 عن طائرة الزواري وهي طائرة استطلاع مسيرة. في حرب 2021 استعملت طائرات الشهاب الانتحارية. دخلت طائرات جنين الخدمة عام 2022. صنعت كذلك أجهزة محاكاة بجهود فلسطينية واستخدمت للتدريب.